حين يتحدث الخوف تكون الشجاعة هي رد القلب. ملخص كتاب الدعوات الخمس، اكتشاف ما يمكن أن يعلمنا الموت إياه عن عيش حياة هانئة. تأليف فرانك أوستايسكي، بصوت حسام المناصير. هل فكرت بالموت يوما من منظور إيجابي؟ لعلك تعتقد أن الموت لا يمت بصلة إلى الإيجابية، لهذا أهديك هنا 5 دعوات لتوجهك نحو التعامل مع الموت بطريقة مختلفة، فتعطيه بذلك فرصة لإضاءة الطريق لك نحو حياة أكثر تعاطفا ومعنى وعمقا، إذ يقدم لك الوعي بالموت فرصة لاكتشاف ذاتك والعثور على معنى وجودك وتقديم الخير، وكذلك التوقف عن الاستغراق في محاولة إرضاء الذات. هيا نتعلم معا دروسا من وجود الموت أنقلها من تجربتي في مجاورة مجموعة من عائلات المرضى المحتضرين. الفصل الأول: يحرر الأمل والتسامح المرء من الألم والمعاناة. الأمل في أن القادم أفضل يعطي حالة من السكينة، وهذا عندما يكون أملا حقيقيا غير مرتبط بنتيجة معينة في المستقبل ينهار بانهيارها، بل حالة نفسية عامة تحيط صاحبها بالهدوء. وهذا ما نعنيه عندما نقول نضوج الأمل هو من أهم العوامل التي تساعد عائلة المحتضر على التعامل مع موته، فتقبل التغيير وأنه سنة الحياة المستمرة تهيئ المرأة لأي خسارة. أما التسامح فعامل آخر يساعد على الشفاء، لأنه يخلص الإنسان من الآلام القديمة العالقة ويقوده إلى الانفتاح على الحب عن طريق التحرر. وهنا تكمن أهمية ممارسته واتباعه كأسلوب حياة ومنهج، رغم كونها مهمة صعبة تحتاج إلى شجاعة وصدق واستعداد للتعامل مع الألم بصورة مباشرة. إنه كالعضلة التي تحتاج إلى تقوية بدءا من المواقف اليومية الصغيرة وصولا إلى الأمور الكبيرة. ولم التسامح من الأصل؟ لأن المشاعر السلبية لا تؤذي أحدا بقدر صاحبها الذي يحملها في صدره. لا تنتظر الموت لتسامح، ابدأ الآن وحرر نفسك من هذا الألم مبكرا، وتجهز لتقبل وتحدي ما في هذه الحياة الزائلة، فهذا جوهر الدعوة الثانية. الفصل الثاني: القبول والانفتاح مفتاح لعيش حياة أكثر راحة مع النفس والآخر. في واحدة من زياراتنا لصديقنا سيدني الذي يعاني من ألزهايمر فتح لنا الباب، وبدا من ارتباكه أنه لم يعرفنا، ولكنه تدارك الموقف وقال إنه يواجه مشكلة في التعرف على الوجوه، ولكنه يعرف أن بيته مكان يرحب بالضيوف دائما، وأنه سيرحب بنا بالتأكيد ما دمنا قد وقفنا على عتبة بابه، ثم طلب منا أن نتفضل بالدخول. إن هذه العقلية المنفتحة هي مثال على ما نحتاجه في حياتنا الطبيعية، فهو يجعلنا أكثر قدرة على رؤية الخيارات المتاحة أمامنا، وأكثر براعة في مواجهة التحديات، كما أن الترحيب بكل شيء في الحياة يتيح لنا قبول الأشخاص على طبيعتهم، ما يعني أن نعقد سلاما مع كل شيء، وقبل كل شيء يعني عدم محاولة تغيير الأشياء والأشخاص وفقا لإرادتنا، بل تقبل حقيقة النفس الإنسانية المتضادة المملوءة بالجمال والقبح على حد سواء، والترحيب بكل شيء يتضمن الألم والمعاناة، إذ إن الألم لا يمكن تجنبه، ولكن المعاناة اختيارية، إذ يختار المرء أن يحبس نفسه في دائرة ألمه. والحب أيضا من الأدوية الفعالة الأخرى بعيدا عن العقاقير والكيماويات، فهو يساعدنا لتقبل ذواتنا وحبها، وبالتالي تقديم الحب للآخر. ومن الممكن أحيانا أن يكون الأمر مقلوبا فيساعدنا تقديم الحب للآخر على البدء في حب ذواتنا، ولكنه في كل الحالات حافز يمكننا من احتواء الخوف والتعلم منه. لهذا يكون أفضل ما يمكن تقديمه للناس المرضى أو المجروحين أن نحبهم لكي يتمكنوا من حب أنفسهم مجددا، ويتمكنوا من استعادة الثقة في إدراكهم الداخلي وما يقدمه الآخرون لهم مما يمنحهم الراحة والسكينة على مستوى العقل والقلب. فالحب دواء، وربما يكون الدواء الأفضل، والحب كرم صاف لا تشوبه أفعال الشخص الآخر، ولكن احذر التعلق الذي يهتم أكثر بتلبية الاحتياجات وتقديم مقابل وانتظاره. الحب يشجع الحرية والإخلاص ويدفع صاحبه نحو التسامح، بينما التعلق يشجع الأنانية ويؤدي إلى جرح صاحبه. قد يكون بعض التعلق صحيا كذلك الذي بين الأم وابنها،
ولكن التعلق غير الصحي يدمر العلاقات. وكدعوة ثالثة مني لك، توقف عن تأنيب ذاتك وابدأ باحتوائها. اقتباس: التسامح الحقيقي هو مسامحة النفس. طالما تقبض على الفحم المشتعل، الغضب والاستياء والشعور بأنك تعرضت للظلم، لن تؤذي أحدا سوى نفسك. الفصل الثالث: التوقف عن تأنيب الذات يزيد التعاطف مع النفس والآخر. توقف عن الشعور بالخزي من نقاط ضعفك، فاحتواء الذات هو بداية الطريق للتعاطف مع الآخرين. إن أول ما أبدأ فيه عند التعرف على الوافدين الجدد إلى دار زين للعناية بالمحتضرين هو تعريف الناس على اسمي الأول، فهذا كاف لنوثق رابطة إنسانية بسيطة بيننا. ثم نتحدث عن العديد من المواضيع المختلفة كالطقس والمكان الذي أتوا منه. وأخيرا دوري في مساعدتهم، فهو يأتي لاحقا ولا يعرف عني، وربما يضعف الرابطة التعاطفية الوثيقة التي تنشأ من التعارف البسيط. من الجميل أن تكون إنسانا، لكن ذلك يعني أنك ستواجه المشاعر بأشكالها الجيدة وسيئة منها. لهذا تذكر أن تفرغها، فعند العناية بالمحتضر يميل الناس إلى التظاهر بالقوة وعدم الاكتراث، ولكن الاعتراف بالضعف ونفاذ الصبر أحيانا مهم لتخفيف الضغط والتوتر. أخرج مشاعرك بالطريقة التي يمليها عليك جسدك، فإذا أراد البكاء اسمح له بذلك، وتذكر أن الحزن استجابة طبيعية للألم. بل ربما يمر الفاقد بحالة من الإنكار أو الغضب أو اللوم أو حتى جلد ذاته ظانا أنه كان قادرا على منع الحدث. ولكن أيا كانت ردة فعله، من المهم أن يعيشها الإنسان كما هي دون مقاومة، وأن يحصل على الوقت الكافي للتعافي ويحصل على الاهتمام والقرب ممن يحبهم. الفصل الرابع: الراحة لن تتحقق بتغير الظروف، فليس لها وقت محدد. أما الآن فإنني أدعوك للبحث عن مكان تجد فيه الراحة والسلامة وسط ظروفك الحالية، لأن الاستمرار بالاعتقاد أن الراحة ستأتي عندما تتغير الظروف سيزيد تعبك. اختر أن تكون يقظا ومركزا في اللحظة الحالية دون التفكير في كل الأمور العاجلة وغير المهمة أو في المستقبل، لأنها تتركك عالقا في دوامة الانشغال. وبقاء المرء منشغلا طوال الوقت هي مجرد أسطورة، فالبشر يحتاجون إلى الراحة ويخشونها في الوقت ذاته، إذ يعتقد الناس أن الإرهاق والعمل غير المنقطع يجعلهم يبدون مهمين ويحصلون على المزيد من التقدير، ولكن الحقيقة أن التراخي ضرورة لا غنى عنها. هناك حلقة دائرية في تقاليد التأمل تمثل السموم الثلاثة التي يخضع لها العالم المادي، والتي تدفع البشر للدوران مرة تلو الأخرى خلفها، إذ تقوم بتسميم عقولهم وإعاقة انفتاحهم، وهي الطمع والكراهية والتجاهل أو تشتيت الانتباه عن التعامل مع المشاعر والمواقف الصعبة، مما يعرقل عملية التعافي ويمنع النظر إلى الآلام والتعامل معها بشكل مباشر للتمكن من مداواتها. ومن أهم الأدوات التي تساعد في التواصل مع الذات التنفس الواعي، وهو طريقة سريعة للحضور في اللحظة الحالية، كما أنه يريح الجسد ويمنح الراحة للعقل. وربما تكمن أهميته في الوعي أكثر في التنفس بحد ذاته، فالوعي هو ما يحتاجه المرء لممارسة التأمل، الذي يمكن أن نزرعه في ممارساتنا اليومية، بدءا من غسيل الأطباق وانتهاء بقضاء الوقت مع من نحب، لتتشكل ممارساتنا الروحية التي تمنحنا فرصة للتعرف على أنفسنا بالكامل، ونصبح أكثر حميمية مع أنفسنا وبالتالي مع الآخرين. لذا فلنبدأ بالبحث عن الراحة بين الأشياء والتعلم من الفجوات، فالروعة قد تختبئ في أكثر الأشياء عادية وتلقائية. ويعد الحضور الشجاع أيضا أداة أخرى تساعدنا على لمس آلامنا والنظر إليها وفهمها، وهذا هو السبيل الأفضل للتعافي منها. كمثال، كان الحضور الشجاع بالنسبة لتشارلز هو مرافقة والده ليخبره عن الحالة السرطانية التي لن يجدي معها العلاج. أما بالنسبة لتراسي فكانت أن تبقى متذبذبة بين الأمل واليأس، ترافق والدتها المحتضرة وتحتضن وليدها الجديد بين يديها. وربما تكون أنت قد مررت بموقف خاص بك، ولكن العامل المشترك بين كل هذه المواقف هو الوعي الذي يبعدنا عن الإنكار ويدفعنا إلى الشعور بالألم والتعامل معه وإخراجه من داخلنا ومنعه من الاختباء ليظهر لاحقا بصورة أسوأ. ولكن أتحتاج المشاعر تعاملا معها بواسطة العقل فحسب؟ اقتباس:
حقيقة الحياة هي أن الشيء الثابت فيها هو التغيير. الفصل الخامس: الكثير من المعارك لا تدرك بالعقل، وإنما بالإحساس والتعاطف. يختبر الإنسان الكثير من المواقف والخبرات، وتظل ذاكرته في دأب دائم تحاول أن تفرغ الأماكن للذكريات الجديدة، فتتخلص باستمرار من كل ما هو غير مهم. وفي وقت ما تبدأ الذاكرة بفقدان قدرتها ووظيفتها الأساسية، وهنا يصاب الناس بأمراض الذاكرة كألزهايمر. المشكلة أن مرضى ألزهايمر وما شابههم من الممكن أن يسببوا الارتباك والانزعاج للآخرين الأصحاء، ولكن رغم أنه من الصعب معالجتهم وإنقاذهم من معاناتهم، إلا أن مستوى راحتهم يتأثر بمستوى راحة جلسائهم، وكذلك تتأثر سلوكياتهم بطريقة معاملة الآخر لهم. لذا لا ينصح بالانفعال والعصبية بجوارهم. إن النسيان أمر طبيعي يحدث لنا جميعا، ولكن الفرق أن الزهايمر يأتي بشكل أكثر حدة. لذا تذكر أن النسيان الذي يصيب ذكرياتنا له أهمية عظمى، لأنه يساعدنا على فهم المرضى المصابين بأمراض الذاكرة. المعرفة شيء عظيم، ولكن عدم المعرفة تكون مهمة أحيانا، فهي بوابة للتواصل مع طبيعتنا الأساسية وفهمها دون تعقيد المعلومات الكثيرة. وهناك الكثير من المعارك التي لا تدرك بالعقل المجرد، بل تحتاج إلى الحدس والإحساس والتعاطف النقي الذي لا تشوبه المعرفة. ويذكرني هذا بقصة تومي الذي توفيت والدته، وجاء يستكشف ما حدث معها، ويتساءل ببراءة أين ذهبت حيويتها وطاقتها. ثم اقترب منها وبدأ يتشممها بحركة ذكرتني بما شاهدته مع صغير الغزال من ذوي الذيل الأبيض حين صدمت والدته السيارة، فانحنى برقة يشتم جسدها بكثير من الفضول والبدائية. وهذا ما فعله تومي، لقد تعامل مع الموت بعفوية، وسمح له بأن يكون معلما له، وسمح لنفسه باستكشافه واستكشاف وجوده في المكان. إن اقتصار دائرة رعاية المحتضرين على تطبيق العلوم الطبية والنفسية وإهمال القداسة الروحية يعني أن نفقد فرصة كبيرة للتعلم. إن المقدس يرفعنا للوصول إلى حالة من التسليم، وهو باب للانطلاق نحو الحرية يؤسس لوجوده الإيمان والحب والثقة، بالإضافة إلى الإحساس بالرعب والإنهاك، ما يوصل إلى التسليم العميق المريح. فقرة بارزة من الكتاب. إن الإحساس بالحضور المشترك مع شخص آخر يساعدنا كي ندرك أن الوعي ليس وعينا بأنفسنا فقط، وأنه يمتد ويستمر إلى ما بعد ذواتنا المنفصلة. إن الأشياء والتجارب والبشر يأتون داخل وعينا ويذهبون. الوعي هو الخلفية التي لا يحصل فيها تغيير، فكل التغيير يحصل أمامنا، والوعي هو مثل شاشة الفيلم التي تعرف ما سوف يعرض عليها. الخاتمة. الموت عملية استسلام وتحرر، وقد تعلمت خلال مرافقتي للكثير من المحتضرين أن مواجهة الموت تعني مواجهة الغموض، وهي مواجهة مرعبة لا يخرجنا منها سوى الحب والإيمان والإنسانية. كما أن من أهم الممارسات التي علينا تعلمها وممارستها قبل الاحتضار أن نتدرب على الوعي والتأمل في الحياة والموت، ونتصالح مع مخاوفنا ونتعلم مما نمر به من خلال الانفتاح على كل شيء دائما. لذا عش جميع تجاربك لحظة بلحظة، وانتهج مبدأ عدم القلق بشأن المستقبل، وتوقف عن تأنيب ذاتك، فذلك سيزيد التعاطف مع نفسك والآخرين. ولا تنسى أن توظف الأمل والتسامح في حياتك، فهما سيخلصانك من الألم والمعاناة. وأخيرا، لا تنتظر الوقت المناسب لراحتك، بل ابحث عن مكان لراحتك في منتصف الأمور.